سلام غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم ملاح وفي احسن حال. مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وما ننساش نرحب بالمشتركات اللي دخلوا معنا جدد. نقول لكم اهلا وسهلا بكم، نورتوني وشرفتوني في القناة، قناتكم والعتبه لكم. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون احسن واجمل عروس 2025 اللي هي اميره عماري. نقول لها بزيان السعد والف الف مبروك، ربي يهنيك وان شاء الله العقوبة للذريه الصالحة. عرسها فات ما شاء الله هايل، جات بوبيه تهبل تهبل، ربي يبارك. هنا راهي بالصواري، دارت تسريحه simple مع زوجها. وهنا منال حدلي، جابت منال حدلي تغني في عرسها. كامل اللي حضروا المؤثرات اللي حضروا معاها، هاجر جيجا، ليلي، وما ننساش سالومي. هنا راهي تشطح مع زوجها. فاتت عرسهم ما شاء الله. وراح تشوفوا معايا ثاني تصديرتها. هنا راهي بالبدرون، في البدرون هذا rose clair ما شاء الله. هذا هو اللي خرجت به من دارها. بالنسبة لها هذه التصديرة الأولى، والتصديرة الثانية كانت هذا الشدة التلمسانية، على خاطر زوجها راهو تلمساني، وهذه ثاني بالكاراكو. هذا الكاراكو ما دارتوش في التصديرة، راهي صورت به فقط، دارته في جهازها. وهنا أجمل لقطات اللي كانوا مع زوجها بالبدرون. هذا البدرون جاها تحفة. هذا التصديرة ثانية البنات اللي حبت تكوموندي ولا حبت تخيط كيفها، راهي ما شاء الله تهبل. هنا راهي مع سالومي وهاجر جيجا. هنا راهي لبست الملحفة، الملحفة الشاوية، التصديرة الثالثة. الملحفة جات بها تهبل bleu ciel. وهنا ثاني راهي بالشدة التلمسانية. هكذا عرايس 2025 كامل يستفادوا، ياخذوا فكرة على هذه التصديرة. كما قلت لكم اللي حبت تكوموندي، اللي حبت تخيط، ان شاء الله ربي يهني كل عروس. هنا راهي صورة مع منال حدلي. وهنا كانوا تلبس في الشدة وكامل الاكسسوارات اللي معاها. لقطات عفوية مع زوجها. هنا كي خرجت من دارها، من دار الوالدة والوالد نتاعها ربي يرحمه، بالبدرون والبوكي تاع الورد مع زوجها. هنا راهي مع ليلي، تحط لها ليلي في الباروك نتاعها. ليلي دايما راهي حاضره وواقفه مع كامل المؤثرات، ديما تحضر لهم العرس، ديما راهي تفرح معاهم، تزهى لهم. ان شاء الله ربي يزهي ايامها والعقوبة لولادها ان شاء الله. هنا راهي كما قلت لكم راهي مع سالومي ومع هجره الشاويه. هنا راهي كانت نازلة مع زوجها والوالدة تاعها. سالومي راهي زاهية وتشطح مع ليلي ومع العروس أميرة. هنا ليلي راهي تحط لها في الباروك تاع أميرة. دارت الباروك تاعها على شكل سلسلة. هنا سالومي راهي دارت حالة باش تطيح. وهنا حبيباتي نقول لكم تلقاو في فيديو جاي بحول الله. مع السلامة.